आप सुन रहे हैं अल-कमर साइबर वर्ल्ड की इस्लामिक आवाज़। أقدم أمامكم الأخ الفاضل لتعارف الشيخ المفتي غلام حسين الثقافي. هو من مفتي الإدارة الشرعية أيضا والقاضي أيضا. هو شاب ولكن علمه الحمد لله مثل الجبل الحمد لله ما شاء الله. فليتفضل يا شيخ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي رفع درجة العالمين بكريم خطابه وأعلى منزلة المؤمنين بكلام كتابه، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وعلى آله وأصحابه. أما بعد، اليوم يوم الفرح ويوم السرور. نحن نطير في الطيارة المسرة بقدوم فضيلة الشيخ صاحب الفخامة والفخام العلامة الفاضل المفتي الدكتور الشيخ السيد أحمد مندوب، رئيس المفتي بدار الإفتاء المصرية بجامعة الأزهر الشريف. أنا أرحب ترحيبا حارا من جانب أركان الأساتذة وأركان الإدارة وزملائنا الأعزاء والعلماء. رئيس الإدارة الشرعية علامة غلام رسول الله سابق MP، رئيس دار الإفتاء فقيه البلاد مفتي محمد حسن رضا نوری، رئيس القاضي علامة الدكتور ڈاکٹر علامة الدكتور أمجد رضا أمجد، ورئيس الأعلى سيد ثناء الله رضوی، رئيس العام الحاج شاکر حسین نوری، رئيس الأساتذة العلامة نواجش کریم الفاضل وغيرهم. السلام عليكم ورحمة الله. لنا هذه الفرصة فرصة ذهبية، لأن نحن ندعو في الدعاء الخاص لدراسة بجامعة الأزهر الشريف، ولكن وجدت هذه اللهجة في هذه الإدارة للدراسة الشيخ السيد أحمد مندوب. أريد أن ألقي أمامكم تعرف الإدارة مختصرا. الإدارة الشرعية مؤسسة معروفة في الهند. أسس هذه الإدارة رئيس المناظرين العلامة الفاضل أرشد القادري عليه الرحمة، معروف به قائد أهل السنة، لقبه رئيس القلم نبر الله مرقده. هذه الإدارة أسس في سنة 1968 لكثير المقاصد للقيادة الدينية والإسلامية والفقهية والسياسية والعلمية والاستهداف المرموق لهذه الإدارة. صان مسلمي الهند من تمزيق العقيدة والمخالفة الشرعية والسنة والتدابير الفاسدة، وقام بالتوجة المتبصرة بسيرة الحقائق
التي تتعلق بالنبي صلى الله عليه وسلم والصحابة والتابعين والصالحين والأولياء الكاملين. وخصوصا للترويج والإشاعة تعليمات الإمام أحمد رضا خان فاضل بارلي قدس سره في كل أنحاء الهند، وآتى التأييد والحماية المشايخ والعلماء من الكبار، ومنهم جعلوا مركزية لإدارة الشرعية في الهند لإحضان الحركة الإسلامية وفي مجال الديمقراطية والتدريبية والأمور السياسية. ومنهم السيد علي رسول ماهر الشريف المفتي الأعظم الهند مصطفى رضا خان البريلي، ومنهم الشاه علامة برهان الدين جبلپوری، علامة عبد العزيز محدث مرادآبادی، العلامة غلام یاسین رشیدی برمية، علامة حبیب الرحمن معروف به بمجاهد الملة، علامة مفتي رفاقت حسین، علامة مفتي شمس الدین جعفری، علامة اختر رضا خان ازهری البريلي، علامة غلام آصفیہ، علامة مشتاق احمد نظامی، مفتی مظفر حسین کچھچوی، مفتی انیس عالم سیوانی رحمهم الله. شعبة الإدارة قائمة في 7 مقاطع من الهند: بihar، جھارکھنڈ، بنجال، اوريسا، يوبي، مهاراشترا. وكثير من الدراسات العلمية تجري تحت الإدارة. أكثر من خريجين الجامعات بالهند يجيئون للتحقيق والتربية والاختصاص في الفقه الإسلامي والحرفي. تتخرج من كل مدينة في هذه السنة 63 من المفتيان الكرام و50 حفاظ و18 المؤمن الفاضل. الإدارة الشرعية تخدم القوم منذ 50 سنة، وعلى هذا المستوى نهجت حجر معتدلة وصادرت الدور الفعال بصورة طيبة والحسنة. شعبة الإدارة دار الإفتاء، دار القضاء، وجمعية المستشار الفقهية، وخلية القانوني، legal